تخيل كده لو لقيت صندوق غريب بيحقق لك أي أمنية تتمناها، فلوس، شهرة، أو حتى حب، كله تحت رجليك. بس استنى، كل أمنية ليها تمن، والتمن ده أغلى مما تتخيل. فيلمنا بيخطفك في دوامة من الرعب والتشويق لما بنت مراهقة بتلاقي نفسها قدام أغرب اختبار في حياتها، تختار اللي نفسها فيه ولا تنقذ اللي بتحبهم. جهز أعصابك عشان اللي جاي مش لعبة، وكل أمنية هتفتح باب جهنم. علشان تعرفوا ايه الحكاية تابعوا معايا الملخص للنهاية، وما ننساش قبل ما نبدأ نحط لايك ونعمل شير للفيديو ونشترك ونفعل جرس التنبيهات لو أول مرة تشوفونا. بتبدأ الأحداث بجون وهي شايلة حاجة وبتاخدها على طول وبترميها في صندوق الزبالة، وبعدها بتجيلها بنتها وبتركبها العجلة وبتخلي الكلب يمشي معاها عشان محدش يأذيها. الطفلة كلير وهي في الطريق بتروح تطمن على العصافير بتاعتها، وبتقابل في الطريق جارتهم وبترجع للبيت وبتخاف لما بتسمع صوت أمها وهي بتتألم، وأول ما بتفتح الباب بتشوف أمها وهي بتشنق نفسها وبتصحى مفزوعة من النوم بعد ما كبرت وما بتبقاش قادرة تنسى اللي شافته وهي صغيرة، ودايما بتحلم بالكوابيس وبتطمن لما بتلاقي الكلب بتاعها جنبها. بتشوف أبوها من الشباك وهو رايح لشغله، وبتجهز نفسها وبتروح للمدرسة بتاعتها وبتودع جارتها زي ما كانت بتعمل وهي صغيرة. وهي في الطريق بتشوفها زميلتها وهي راكبة العربية بتاعتها، ولأنها بتكرهها بتزقها لحد ما بتقع من على العجلة وبتتصف رجلها. وأول ما بتوصل بتتفاجئ لما بتلاقي أبوها وصاحبه، فبتروح له وبتتخانق معاه وبتطلب منه ما يجيش يعمل حاجة في المدرسة بتاعتها عشان ما يكسفهاش قدام زمايلها. بس أبوها ما بيهتمش بالموضوع، بيسألها على الإصابة اللي في رجلها فبتعرفه إنها وقعت بالغلط من على العجلة. بيودعها وبيمشي وبتبدأ تعلق هي وأصحابها اللوحة دي، وبتبقى صاحبتها التانية بتصورها، وبتوصل في اللحظة دي دراسي ودي البنت اللي بتكرهها واللي خبطتها بالعجلة. بتبدأ برضه تضايقها، ولما كلير بتسكت صاحبتها بتبدأ تدافع عنها، بس دراسي بتتمسخر عليها وبتسيبهم وبتمشي. بيتجمعوا كلهم في الفصل وبيبقى في شخص هي بتحبه لأنها بتفضل تبصله بنظرات كلها حب وإعجاب، بس هو ما بيبقاش واخد باله منها. في نفس الوقت ده بنشوف أبوها وهو في شغله وفجأة بيلاقي صندوق صغير في الزبالة، فبياخده وبينادي لصديقه كارل عشان يجي يساعده، وبيبقوا مستغربين من شكل الصندوق. بس في الآخر أبو كلير بيقرر إن هو يحتفظ بيه. نرجع تاني لكلير وبتبقى قاعدة بتضحك وبتهزر مع أصحابها لحد ما بتجيلها دراسي وبتسألها على السبب اللي مخليها تضحك، فكلير بتبدأ تتمسخر عليها قدام الكل وبتخليهم يضحكوا عليها. طبعا ده بيضايقها أكتر فبتمسكها وبتزقها بكل قسوة، بس كلير بتستجمع كل قوتها وبتهجم على دراسي، وبيفضلوا هما الاتنين يتخانقوا مع بعض لحد ما كلير بتروح لجارتها وبتبقى عاملة لها مشروب صحي وبتحاول تهديها لأنها بتبقى متضايقة بسبب اللي حصل في المدرسة بتاعتها. بتسألها إذا كانت معجبة بحد في المدرسة بتاعتها ولا لأ، فبتعرفها إن في شخص اسمه بول هي معجبة بيه، بس هو مش مديها اهتمام نهائي ولا معبرها. بترجع للبيت أبوها بيعرفها إن هو جايب لها حاجة، أول ما بتشوفها هتفرح، وبتتفاجئ لما بتلاقيه جايب لها الصندوق اللي هو لقاه في الزبالة، وبتبدأ تقرأ التعليمات اللي موجودة عليه بس ما بتبقاش فاهمة حاجة. بتحاول تفتحه بكل الطرق وبعد محاولات كتير بتفشل وما بتعرفش تفتحه، فبتقرر تكمل رسم لحد ما صديقتها بتبعت لها فيديو متصور وهي بتضرب دراسي، او بتعرفها ان هو انتشر على النت وجاب مشاهدات كتير والكل بيتكلم عليها، ولان دراسي مشهورة محدش بينتقدها. وبتتضايق من التعليقات اللي موجودة وبتقفل اللابتوب وبتشوف الصندوق وبتقرا المكتوب عليه، وإن هي المفروض تتمنى 7 أمنيات وكل أمنية هتتمناها هتتحقق. فبتبدأ تتمنى إنها مش عايزة دراسي في حياتها لأنها بتعذبها كتير وبتخليها تعاني. فجأة بتسمع صوت الكلب بتاعها، ولما بتفتح له الباب بيبقى واقف قدامه وبيظهر عليه التعب وبيفضل يبص للصندوق. وفي نص الليل وهي نايمة الصندوق بيتفتح لوحده، بيبدأ يشغل موسيقى غريبة وبيظهر كده إن هو هيحقق لها الأمنية اللي هي طلبتها بخصوص دراسي. وتاني يوم الصبح دراسي بتفوق من النوم وبتروح للحمام، بتتفاجئ لما بتلاقي جسمها كله مشوه وفي علامة كبيرة على وشها. بتفضل تصرخ لحد ما بيجولها أصحابها، وأول حاجة بيعملوها بيصوروها بدل ما يواسوها، وطبعا صورتها بتنتشر على كل المواقع. وأول ما كلير بتشوفها بتبقى مصدومة وفي نفس الوقت بتبقى مبسوطة لأن أمنيتها اتحققت. صاحبتها بتعرفها إن دراسي موجودة في المستشفى لأن جسمها كله تعفن واحتمال كبير رجليها الاتنين يتقطعوا، وبتقول لها ما ينفعش نذكر اسمها لا يحصل لنا زي ما حصل لها، وبيفضلوا يتنمروا عليها. وصحاب دراسي بيوصلوا في اللحظة دي وبيفضلوا يتخانقوا مع أصحاب كلير لحد ما بيخافوا منهم وبيمشوا. بترجع للبيت وبتبدأ تصور كل الكلام اللي مكتوب على الصندوق عشان هي مش فاهمة منه حاجة.
في اللحظة دي بتحس بغياب الكلب بتاعها، بتفضل تدور عليه في الجنينة، ولما ما بتلاقيهوش بتحس إن في صوت جاي من البدروم، ولما بتفضل تدور عليه بتلاقيه مقتول بطريقة بشعة، فأبوها بيدفنه وبيحاول يواسيها، بتفضل تعيط وبتعرفه إنها كانت بتحبه وبتعتبره أفضل صديق ليها. وبنتأكد في اللحظة دي إن كل أمنية كلير بتتمناها قصادها شخص بيموت هي بتحبه وعزيز عليها. وتاني يوم وهي في المدرسة بتروح للمدرس بتاعها وبيبقى صيني، وبتعرفه إنها عايزاه يترجم لها الكلام اللي مكتوب على الصندوق ده، فأول ما بيشوفه بيعرفها إن اللغة دي صينية قديمة جدا وهو مستحيل يعرف يترجمها لأنها اتلغت من سنين، بس بيأكد لها إنه هو هيعمل المستحيل عشان يعرف اللي مكتوب ويترجمه لها. وطبعا بتبقى متضايقة عشان عايز تعرف الكلام اللي مكتوب على الصندوق. فبعد ما المدرس بيمشي بيجي لها صديقها وبيطلب منها توريله الترجمة اللي مكتوبة على الصندوق لأنه كان واقف بره وسمع كل حاجة. وصديقها ده بيكون اسمه ريان. بترجع للبيت وبتبقى متضايقة لأنها مفتقدة الكلب بتاعها. في اللحظة دي بتفتح اللابتوب وبتبدأ تبحث عن بول اللي هي بتحبه، وبتبقى متضايقة لأنه مش معبرها نهائي وما بيحبهاش. في اللحظة دي بتمسك الصندوق وبتتمنى إن هو يحبها وما يسيبهاش نهائي. وفي الناحية التانية بنشوف الشخص العجوز ده وبنعرف إن هو يبقى عم كلير، وأول ما بيوصل الحمام بيقع وبيتخبط جامد وبيفضل ينزف كتير لحد ما البانيو كله بيتملي مية وبيموت. وبنرجع تاني لكلير، وأول ما بتوصل لبيت أبوها بيبقى متضايق، ولما بتسأله على السبب بيعرفها إن عمها اللي بتحبه مات، فبتكون متضايقة. بنعرف في اللحظة دي إنها ما كانتش بتحبه لأنه عمها، وكانت بتحبه لأنه غني وعنده فلوس، وكانت عايزاه يدي لأبوها فلوس قبل ما يموت لأنهم فقراء. وطبعا بعد ما مات الفلوس كلها هتروح لابنه اللي عايش في استراليا، عشان كده بتبقى متضايقة وبتطلع أوضتها وهي زعلانة. وأول حاجة بتعملها بتمسك الصندوق وبتتمنى إن عمها يكون كاتب لها كل حاجة باسمها، وبتبقى عايزة الأمنية تتحقق بأسرع وقت. وفعلا بيجي اتصال لأبوها وبيبقى محامي عمها وبيعرفوا إن أخوه كتب كل أملاكه باسمه بنته كلير، فطبعا بيكون متفاجئ ومش مصدق اللي هو سمعه. طبعا كلير لما بتعرف بتبقى مبسوطة وطايرة من الفرحة لأن الصندوق بيحقق لها كل اللي هي بتتمناه، بس طبعا ما بتبقاش عارفة إن في المقابل بياخد حد بتحبه وما تقدرش تستغنى عنه. بعد مدة بتجيلها جارتها وبتحضنها وبتبارك لها لأنها ورثت فلوس كتير، وبتبقى كلير بتحبها لأنها بتعتبرها زي أمها. وبعدها بنشوف كلير بعد ما بتوصل لبيت عمها هي وأبوها وبتبقى مبهورة من منظره، وبتبدأ تشتري كل اللي نفسها فيه وبتاخد أصحابها معاها وبيكونوا كلهم مبسوطين بالفلوس. بيجي الليل وبتقعد على الأرض وبتبدأ ترسم، وفجأة بتخاف لما بتلاقي الصندوق اتفتح لوحده وبدأ يشغل موسيقى مرعبة. معنى إن الصندوق اتفتح وشغل الموسيقى دي إن هو هيخلص على حد تاني. طبعا ما بتبقاش فاهمة أي حاجة، وفي نفس الوقت بنشوف جارتها اللي بتحبها وبتبقى بتطبخ، وفجأة بتبدأ تسلك الحوض، وأول ما بتحط إيديها فيه بالغلط بيسحب شعرها لحد ما بيشده وبيكسر رقبتها وبتموت. تاني يوم الصبح كلير بتبقى مع أبوها، بتفضل تعيط وبتسأله على السبب اللي خلى أمها تخلص على نفسها، وبتفضل تعيط فبيحاول يفهمها إن هو ما يعرفش أي حاجة وملوش ذنب في الموضوع ده. بيبدأ يواسيها لأنها منهارة، وبالليل بتفرح لما بتلاقي بول عامل لها مفاجأة وبيعزف لها، وبالليل بتقوم مفزوعة من النوم وبتحس إن في حد بره. لما بتخرج عشان تشوف مين الشخص ده ما بتلاقيش حد، بتحاول تهدي نفسها لأنها بتكون خايفة. بتروح للمدرسة وبتسمع بول وهو بينفصل عن حبيبته وبيعرفها إن هو ما بقاش يحبها وبقى يحب كلير. بتتضايق منه وبتروح تخبطها وبتمشي وبتسيبه. طبعا بيروح لها وبيطلب منها ان هم يخرجوا هما الاتنين في ميعاد، لكن كلير بتبقى مبسوطة وطايرة من الفرحة وبتوافق على طول. بتروح للفصل بتاعها بتحاول تترجم الكلام اللي مكتوب على الصندوق بس ما بتبقاش عارفة، وبتاخد بعضها وبتروح لريان وبيعرفها ان لقالها بنت بتفهم في اللغة الصينية القديمة، وبيركبوا العربية وبيبقوا مبسوطين مع بعض، وبياخدها للبنت اللي قالها عليها. وأول ما بتشوف الصندوق بتكون مبهورة بيه وبتقرأ لها الكلام اللي مكتوب عليه. بتعرفها ان مكتوب على الصندوق ان هو هيحقق لصاحبه 7 أمنيات، بس لو صاحب الصندوق ما بقاش عايزه هيبطل كل الأمنيات اللي اتحققت ومش هيحقق أي أمنية تانية لأنه هيرجع بالزمن. وطبعا كلير ما بتبقاش فاهمة حاجة. بيروحوا يبحثوا عن الكلام ده على اللابتوب وبيعرفوا ان الصندوق ده تبع واحدة صينية عملت تعويذة شيطانية عليه، وبتعرفها ان فيه كمان أسطورة، والأسطورة دي حصلت سنة 1910 لما الطاعون انتشر في الصين وقتل عدد كبير من الأشخاص، والست اللي عملت اللعنة دي بدأت تستخدم الصندوق وحققت كل الأمنيات اللي عايزة تحققها لدرجة انها بقت أغنى واحدة في الصين. بس بعد مرور 12 سنة حصلت حاجة غريبة، إنها شنقت نفسها
وماتت بشكل مفاجئ، وبتعرفها إن في كلام كتير مكتوب بس هي مش فاهمة معناه، بس هتصور كل حاجة وتكلم أصحابها الصينيين عشان يترجموا لها كل الكلام اللي مكتوب. كلير بتاخد ريان وبيقرروا يرجعوا للبيت وبيبدأوا يتكلموا على الصندوق ده، وبتعرفوا إنها مش فاهمة أي حاجة، وبتشوف أبوها فبتنزل من العربية وبتروح تتخانق معاه لأنه لسه بيشتغل في تجميع نفايات، وبتعرفوا إن هما بقوا أغنياء. فأبوها بيتخانق معاها وبيعرفها إنه مستحيل يسيب شغله، وبيطلب منها ترجع للبيت وما تتدخلش في حياته، وبيكون متضايق منها بسبب الكلام اللي هي قالته له. طبعا لأنها متضايقة أول حاجة بتعملها بتروح لأوضتها وبتمسك الصندوق وبتتمنى إن أبوها يكره شغله ويبقى شخص راقي ومهم في المجتمع، لدرجة إن أصحابها كلهم يبقوا منبهرين بيه. في نفس الوقت بنشوف البنت الصينية وبتبعت صورة الصندوق لأصحابها، بيجيلها بعدها إيميل بالترجمة، بس قبل ما تقرأ الموجود النور بيقطع وبتفتح التليفون بتاعها ما بتبقاش عارفة إيه اللي بيحصل، وبنرجع تاني للصندوق وبيفتح تلقائي لوحده وبيبدأ يشغل الموسيقى، ومعنى كده إن في حد من كلير بتحبه هيموت. طبعا هي في الوقت ده بتبقى بتتفرج على أبوها وهو بيعزف في حفلة موسيقية، وبتفضل تبصله بنظرات كلها حب وبتبقى مبسوطة لأنه ساب شغله. نرجع تاني للبنت الصينية وبتتصل على ريان بس تليفونه بيكون مقفول، بتفضل تتصل عليه كتير عشان تحذره من الصندوق لأنها عرفت كل اللي موجود فيه، بس برضه تليفونه بيكون مقفول. أول ما بتدخل البيت النور بيبقى قاطع، مبتاخدش بالها فبتتكعبل في السجادة وبتقع على التمثال وبتموت بطريقة بشعة. تاني يوم الصبح ريان بيقلق علشانها لما بيلاقيها اتصلت كتير عليه وهو ما ردش. أول ما بيوصل البيت بيتصدم لما بيشوف المنظر ده، ما بيبقاش مصدق إنها ماتت، بس بيعرف مضمون الرسالة اللي كانت عايزة تقولها، وعلشان كده بياخد بعضه وبيروح للمدرسة وبيقابل كلير وبيعرفها إن البنت الصينية ماتت. بس هو عرف إن أي أمنية هي بتتمناها بسبب الصندوق ده شخص قريب منها بيموت علشان الأمنية بتاعتها تتحقق، بيطلب منها ترمي الصندوق بعيد علشان ما يأذيهاش أكتر من كده، فبتبقى متوترة وخايفة ومش مصدقة اللي هي بتسمعه. بيسألها إذا كانت اتمنت أي أمنية من الصندوق ده فبتسكت، ما بترضاش تقول الحقيقة لأنها بتبقى خايفة منه، وبتعرفه إنها ما تمنتش أي حاجة لأنها ما كانتش مصدقة إن الصندوق ده بيحقق الأمنيات، وبتسيبه وبتبقى قاعدة مع بول وبيحس إنها متضايقة. ولما بيسألها على السبب ما بترضاش تقوله حاجة لأنها اتأكدت إن الكلب بتاعها وجارتها وكل الأشخاص اللي بتحبهم ماتوا بسبب الأمنيات اللي كانت بتتمناها. نرجع للبيت ما بيهمهاش كلام ريان، بتفتح الصندوق وبتقرر ما ترميهوش ولا تتخلى عنه لأنها متأكدة إن هي مش السبب في موت الأشخاص دول وإن مستحيل الصندوق يموت حد. عشان كده بتقرر تتمنى أمنية كمان، وإن هي تبقى أكتر بنت مشهورة ومحبوبة في المدرسة كلها، والكل بيطلب منها تتصور معاه من كتر شهرتها. أمنيتها بتبدأ تتحقق لأن بول بيبعت لها رسالة وبيعرفها إن هو عامل حفلة كبيرة في بيته وهي لازم تحضر، عشان كده بتاخد بعضها. وأول ما بتوصل الحفلة الكل بيفضل يبص لها ويسقف لها وكأنها بقت أشهر بنت في المدرسة، فبتبقى مبسوطة وطايرة من الفرحة لأن أمنيتها اتحققت. ترجع للبيت وأول ما بتنام الكابوس بتاعها بيتكرر وبتحلم بأمها وهي شانقة نفسها، وبتقوم مفزوعة كالعادة ما بتبقاش عارفة تعمل إيه لأن الكابوس ده بيتكرر معاها دايما، وبتشوف شخص في البلكونة بتاعتها وبتقرر إنها تجري وراه بس ما بتعرفش تلحقه، بتفضل تشتمه من بعيد وبتبقى متأكدة إن الشخص ده بيراقب كل تحركاتها عشان عايز يسرق الصندوق بتاعها لأنها بتبقى خايفة على الصندوق. بتحطه في مكان سري وبتقفل عليه، وتاني يوم بتاخد بعضها وبتروح لجارتها اللي بتحبها وبتتفاجئ لما بتلاقي الباب مفتوح، وبتصدم أول ما بتدخل وبتلاقيها ميتة، فبتكون مصدومة من اللي هي شايفاه لأنها كانت ناوية تقعد معاها وتحكي لها على موضوع الصندوق وتاخد رأيها. عشان كده بتتأكد في اللحظة دي إن كلام ريان صح، وإن كل أمنية بتتمناها بيموت شخص عزيز عليها قصاد الأمنية دي، وعلشان كده بتبقى قاعدة مع أصحابها ومتضايقة وأصحابها بيوصلوا في اللحظة دي، فبتاخدهم معاها وبتحكي لهم على موضوع الصندوق والأمنيات، فبيحاولوا يفهموها إنها لازم ترمي الصندوق ده بأسرع وقت لأنها هتقتل أشخاص كتير بسبب الأمنيات اللي بتتمناها. وبالليل بيبقى عندهم حفلة كبيرة بيتجمعوا كلهم مع بعض، وأصحابها بيسألوها إذا كانت سمعت كلامهم واتخلصت من الصندوق ولا لأ. طبعا كلير بتتوتر وبتضحك عليهم كالعادة وبتعرفهم إنها اتخلصت منه عشان ما تأذيش اللي بتحبهم أكتر من كده. في اللحظة دي بيجيلها بول وبتبقى متضايقة فبيوريها الصور دي وبيعرفها إن هو كان بيجيلها كل يوم وهي نايمة وما بتبقاش طايقاه لأنها فكرته حرامي وكانت بتبقى خايفة منه، فبتقرر إنها تبعد عنه وتسيبه وبتمشي. بتروح لصديقتها وبتعرفها إنها ضحكت عليها لأن الصندوق لسه معاها وهي بتتمنى منه،
فصديقتها بتتخانق معاها لأنها بالشكل ده هتموت كل اللي بتحبهم مقابل الأمنيات اللي بتتمناها. في اللحظة دي بنشوف صديقتهم التانية وبتبقى راكبة الأسانسير فجأة بيعطل بيها وبيقف في النص، فجأة بينزل بكل قوته وصديقتهم بتموت قدام عينيهم. طبعا بيبقوا مصدومين من اللي هم شايفينه، وصاحبتها بتفضل تتخانق معاها لأنها السبب في كل حاجة، وبيجيلها ريان في اللحظة دي وبيبقى عارف كل حاجة، بياخدها وبيقعد معاها وبيحاول يفهمها إنها لازم ترمي الصندوق لأن الأشخاص اللي كان معاهم الصندوق قبلها كلهم ماتوا بطريقة بشعة، وإن بعد ما أمنياتها كلها تخلص هتموت. وبتفضل تعيط وبتعرفه إنها اتمنت أمنيات كتير وبتبقى خلاص هتموت. عشان كده ريان بيمسك آلة حادة كبيرة وبيحاول يكسر الصندوق بس ما بيحصلوش أي حاجة، وبيجيلها بول وبيعرفها إن هو بيحبها أو مش هيقدر يعيش من غيرها، وعشان كده بيخلص على نفسه والصندوق بيختفي، ما بتبقاش عارفة هو راح فين. بعدها بتجيلها الشرطة هي وأبوها وبيعرفوها إن عمها كان عليه ديون كتير وهم لازم يحجزوا على كل ممتلكاتهم، وبتاخد بعضها هي وأبوها بيرجعوا للبيت وبتروح المدرسة تاني يوم وبتشوف الصندوق مع صاحبتها، بتفضل تتخانق معاها لأنها سرقته، فبتعرفها إنها عملت كده عشان مش عايزة حد تاني يموت بسببها. بس كلير بتتخانق معاها وبتاخد الصندوق وبتمشي، بترجع للبيت وبتتمنى إن أمها ترجع تاني. فعلا أمنيتها بتتحقق وبتكون مبسوطة، بتشوف رسمة للصندوق وبتعرف إن أمها كانت بترميه زمان، وأبوها في الوقت ده بيبقى واقف على السلم قدام الشجرة، وهي لما بتشوفه بتعرف إن هو هيموت. لما بتروح له بيكون فات الأوان، بترجع للصندوق وبتطلب منه يرجع للوقت اللي أبوها لقى فيه الصندوق، وأمنيتها بتتحقق وبتاخد بعضها وبتروح لريان وبتديله الصندوق علشان يرميه. بتبقى مبسوطة، بس دراسي صاحبتها بتضربها بالعربية وبتموت. وطبعا ريان أول ما بيشوف الصندوق بيقرر إن هو يحتفظ بيه. ودي كانت نهاية فيلمنا. كلير اتعلمت إن الطمع بيكلف كتير، وإن أي حاجة بتيجي بسهولة لازم وراها تمن كبير. الصندوق حقق لها كل اللي هي عايزاه، بس أخد منها أهم حاجة، أهلها وأصحابها وحياتها. لما حاولت تصلح اللي عملته رجعت لنفس الغلطة وكانت نهايتها مأساوية. الفيلم بيقول لنا إن مش كل أمنية تستاهل تتحقق، خصوصا لو في روح تمنها. وده كان ملخص فيلمنا النهاردة، يا رب يكون عجبكم. ما ننساش نحط لايك ونعمل شير للفيديو ونشترك ونفعل جرس التنبيهات لو أول مرة تشوفونا. told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really